حبيبتي انا اتصلت فيكي لتيجي ونحكي كلمتين. شو حبيبي؟ نحن لازم نترك. بدك تتركني؟ ما في قسمة يا روحي. بس. حبيبتي شو بك؟ أنا خلاص دخلت بغيمة سوداء. أنا الآن راح مستقبلي، حياتي. حبي اتصلت فيك عشان أقول لك كلمتين. قل لي. حبيبي آسف، نحن لازم نترك. ليش؟ نحن مو لبعض، لازم نترك. يا عليك، افتكرت شي مهم. ما تأثرت هلا؟ انت براد بالبيت شي؟ لا. شاحن تليفوني شي؟ لا. الهواء اللي بتنفسه شي؟ لا. ايه من عليه تضرب بشكلك. طول الحمار هاي. ايه حبيبتي، اخذت عليكي؟ لا يا حبيبي، عادي، فداك عمري. ايه دقيقة دقيقة، انا اتصلت فيكي مشان نحكي كلمتين. شو؟ نحن لازم نترك. حبيبي شو عم تحكي؟ ما روحي انا. حبيبي انا ما بقدر بدونك. لك حبيبي الله يوفقك. ظروفي ظروفي روحي. بوس ايدك. فهمي فهمي. بوس رجلك حبيبي، الله يوفقك. عيب عيب قدام الله العالم. يوفقك، انا ما بقدر، ما بقدر بدونك. لا افهمي. لك ما بقدر بدونك. افهمي افهمي قدام العالم، افهمي افهمي. حبي اتصلت فيكي مشان اقول لك كلمتين. إيه، قل لي. انا نحن لازم نترك. ليش؟ لانه بدي اسافر. إيه نسافر سوا؟ حبيبي ما بقدر. ليش؟ بدي اطلع تهريب، طريق صعب عليكي. ايه بستناك تعملي لم شمل. لك بطول كثير. ما في شيء بستناك انا عندي. ما بدي اياكي. يا انا لك انت زوجي المستقبلي، ايش بك؟ لك نحن انت اولادي. لك بتطولي، صلي على النبي يا ابو اللهم صل ناصر. على سيدنا محمد، ايش بك؟ حبيبي الله يرضى عليك، ما بقدر. ليش انت هيك بدك تحكي لحالك؟ ليش انت اناني؟ بدي اتاخر كثير. لك وصل.